بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسول الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب ليكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. يرد الله تبارك وتعالى على هؤلاء الكفار المكذبين بهذا القرآن ذي الذكر وبالنبي محمد صلوات الله وسلامه عليه. هذا من سورة صاد التي بدأها الله تبارك وتعالى بالإقسام بهذا القرآن، قال: صاد والقرآن ذي الذكر. ثم ذكر الله تبارك وتعالى شأن الكفار في موقفهم من هذا القرآن ومن الرسول. قال: بل الذين كفروا في عزة، كبر، عزة في أنفسهم عن قبول الحق، امتناع وإباء عن قبول هذا الحق من الله تبارك وتعالى، وشقاق، يعني فيما بينهم رأي مختلف، بل هم في قول مختلف يؤفك عنه من أفك. قال جل وعلا: كم أهلكنا قبلهم من قرن فنادوا عند نزول العذاب ولا تحين مناص، ما في مهرب، وين يروحوا؟ وعجبوا أن جاءهم منذر منهم، عجب الكفار أن جاءهم منذر منهم عربي قرشي منهم من أنفسهم يعلمون نسبه، وقال الكافرون هذا ساحر كذاب، وهم الكذبة الأفكة لأنهم كافرون وهم يعلمون صدق هذا النبي صلوات الله وسلامه عليه. أجعل الآلهة إلها واحدا، هذا الشيء العجيب الذي عندهم، إن هذا لشيء عجاب. كيف يدعون إلى أن نعبد إلها واحد ونحن عندنا كل هذه الآلهة الكثيرة، آلهة في السماوات وآلهة في الأرض وآلهة في البيوت وآلهة على قارعة الطرق. كل معبد من دون الله إله، كان عندهم آلهة بهذه أصنامهم في كل مكان، يحملونها معهم على ظهورهم في كل سفرهم، إذا لم يحملوا معهم يجعلون لهم كومة من التراب يحلبون عليها شيء من الحليب ثم يطوفون بها. كل هذه آلهتهم. هذه الآلهة الكثيرة يقولوا ما يدعون إلى أن ندعو إلها واحدا فقط، إن هذا لشيء عجاب، وجعلوا هذا دليل الكذب، وهو أكبر أدلة الصدق وأعظم قضية تقوم عليها كل دلائل الصدق. فكل هذا الكون شاهد أن ربه وخالقه خالق واحد سبحانه وتعالى، وبالتالي هو الإله وحده الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى. وانطلق الملأ منهم كبراءهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. اتهموا نية النبي صلوات الله والسلام عليه، وهو يعلمون أن نية النبي خالصة وأنه لم يكن له غرض دنيوي قط، لكن كذبوا عليه وقالوا إن هذا لشيء يراد، ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة، إن هذا إلا اختلاق. قول النبي يعنون: أنزل عليه الذكر من بيننا لما يختار من بيننا بهذه الرسالة وبهذا الشرف. قال جل وعلا: بل هم في شك من ذكري، بل هم في شك من ذكري. يذكرون بالله تبارك وتعالى ويشكون في هذا ويقولون إن الله لا يستطيع أن يعيده مرة ثانية، بل لما يذوقوا عذاب. لسه ما شافوا العذاب، لو أنهم ذاقوا عذاب الله تبارك وتعالى فإنه لا تطول ألسنتهم بهذا الإفك والكذب والكفر الذي يقولون به. قال جل وعلا: أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. لماذا يريدون أن تكون الرسالة هذه وهي رحمة الله تبارك وتعالى المنزل على عبده ورسوله؟ هل خزائن الله وكلهم الله بها فهم الذين سيقسمونها من عند أنفسهم؟ أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز
الغالب الذي لا يغلبه أحد سبحانه وتعالى، الوهاب الذي يهب سبحانه وتعالى العطايا الجزيلة، ومن هبته سبحانه وتعالى وهبه هذه النبوة والرسالة لعبده ورسوله محمد صلوات الله والسلام عليه. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. يرتقوا في الأسباب هيمنة لهذا الملك أو هروبا ومن عقوبة الله تبارك وتعالى التي ستحل بهم وستأتيهم أسباب السماوات. قال جل وعلا: جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. جند ما هنالك، كل هذه الجنود المجندة للرسول كل سيهزم من الأحزاب التي تجتمع. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. ثم بين الله تبارك وتعالى هوانهم وصغر شأنهم، وأنهم لو نظروا في السابقين من الأمم لكان لهم موقف آخر غير هذا الكفر. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة، أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. هذه سنة الله تبارك وتعالى. كذبت قبلهم أي قبل العرب، قبل قريش، والذين كان أول الناس مكذبين بهذه الرسالة قوم النبي صلوات الله والسلام عليه. كذبت قبلهم قوم نوح الذين كانوا في بدء الخليقة بعد آدم عليه السلام. بين آدم ونوح 10 قرون كانوا على التوحيد، ثم وقع الشرك بعد ذلك في الأرض، ثم أرسل الله نوحا إلى أهل الأرض يدعوهم إلى الله تبارك وتعالى. فقوم نوح كذبوا، وهو كل من كانوا على الأرض. وعاد القبيلة العربية التي أبادها الله تبارك وتعالى وكانت تسكن في جنوب هذه الجزيرة في الأحقاف، صحراء الأحقاف. وفرعون، قوم فرعون في مصر التي هي الأرض، أخصبها وأنفسها في ذلك، وكان أهلها يسمونها مصر أي الأرض. قوم فرعون ذو الأوتاد، وصف الله فرعون بأنهم ذو الأوتاد. ذو الأوتاد إما هذه الأهرامات العظيمة التي هي أشبه بالجبال الأوتاد، أو ذو الأوتاد التي ثبتوها في الأرض، أوتاد خيامهم، أوتاد بنائهم. فالذين كانوا ممكنين هذا تمكن حتى إنهم جعلوا قبورهم جبالا محصنة غاية التحصين. وفرعون ذو الأوتاد، وثمود، قبيلة ثمود العربية التي كانت تسكن في شمال الجزيرة في حجر ثمود. وقوم لوط كذلك، لوط النبي وقومه لوط أرسله الله تبارك وتعالى في قرى وادي الأردن. وأصحاب الأيكة أهل معان، الأيكة من معان في بادية الشام. أولئك الأحزاب، أولئك المشار إليهم كل هذه الأمم المكذبة من قوم نوح إلى أصحاب الأيكة. قال جل وعلا: أولئك الأحزاب الذين تحزبوا على الكفر وكذبوا رسلهم. إن كل إلا كذب الرسل، إن كل من هؤلاء الأمم إلا كذب رسل الله تبارك وتعالى الذين أرسلهم. قال جل وعلا: فحق عقاب. حق عقاب كان عقاب الله تبارك وتعالى لهم حقا، لا بد أن يكون. وهذه سنته سبحانه وتعالى الجارية في أن من يكذب رسله أن يعاقبه سبحانه وتعالى. وهؤلاء الأحزاب قد عاقبهم الله تبارك وتعالى كل منهم عقوبة دنيوية شديدة، أخذ شديد. فقوم نوح أغرقهم الله تبارك وتعالى، وعاد أهلكهم الله تبارك وتعالى بالحاصب والريح التي ذرت عليهم حتى أهلكتهم في أماكنهم. وفرعون أغرقهم الله تبارك وتعالى في البحر. وثمود أهلكهم الله بالصيحة، صرخة ملك. وقوم لوط أهلكهم الله بأنواع من العذاب، أولا حمل قراهم ثم أفكها عليهم فهي المؤتفكات. وقبلها أرسل الله تبارك وتعالى لكل منهم حاصب، حجارة من سجيل تلحق كل واحد منهم تضربه فتقتله، ثم أفك الله. وقبل هذا أعمى الله أبصارهم عندما أرادوا فعل الفاحشة برسل الله تبارك وتعالى الذين جاءوا بصورة بشر فتنة لهم، فطمس الله تبارك وتعالى أعينهم، ثم أرسل لهم هذا الحاصب، ثم أفك قراهم عليها، ثم أتبعها الله تبارك وتعالى بمطر
خبيث نازل بقيت آثاره وبقاياه ليومنا هذا في ما يسميه الناس الآن بالبحر الميت. وأصحاب الأيكة الذين أهلكهم الله تبارك وتعالى بالظلة، قال كما قال جل وعلا: فأخذهم عذاب يوم الظلة، ظلة عذاب أظلتهم حتى خنقتهم وأبادتهم في أماكنهم، إنه كان عذاب يوم عظيم. أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب، أصبح عقاب الله تبارك وتعالى حقا ولازما عليه. قال جل وعلا: وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. ما ينظر هؤلاء يعني ماذا ينتظر هؤلاء المكذبين بمحمد صلوات الله وسلامه عليه إلا صيحة واحدة، ملك يصيح صيحة. وكم في ملك واحد من ملائكة الله من صيحات، يعني لو صاح يعني ملايين الصيحات فإنها لا تعجز، إنها صيحة، إنها صوت، وهذه صيحة واحدة تهلك هؤلاء كلهم. يعني لا يحتاج الله تبارك وتعالى إلى جند عظيم وأمر عظيم، بل صيحة واحدة تكفيهم. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة لملك واحد من ملائكة الله تبارك وتعالى ما لها من فواق. ما لها، ما لهذه الصيحة من فواق، من إنسان يفوق من صعقته ويقوم إلى الأرض، بل ليكون يعني خامدا ميتا إلى يوم البعث. ما لها من فواق. انظر قدرة الله تبارك وتعالى على عباده سبحانه وتعالى، وانظر تطاول الكافر على الله، ينظر تطاولهم على الله تبارك وتعالى وكفرهم به وعنادهم وقولهم في رسوله هذه المقالات العظيمة: هذا الساحر، هذا كذاب، هذا قد إيش معنى إنه هو ما لماذا يأتيه أو أنزل عليه الذكر من بيننا. إن هذا لشيء يراد، إن له هدف غير هذا الأهداف المعلنة. انظر أقوالهم الفاجرة الكافرة على رسولهم وكفرهم وعنادهم، وأن الله تبارك وتعالى لا يعذبهم في الآخرة ولا يبعثهم. وانظر قدرة الرب تبارك وتعالى عليهم سبحانه وتعالى وأنهم لا يعجزونه. انظر إليه. فهؤلاء يعني المهازيل الضعاف الذين ليسوا بشيء، وهذه قدرة الرب تبارك وتعالى العظيمة. انظر هذا وهذا. ثم انظر بعد ذلك صورة من أخرى من تطاولهم وعنادهم ودعائهم على أنفسهم وعماهم. قال جل وعلا: وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. يعني لم يكتفوا بكل هذا الكفر، بل طلبوا من الله تبارك وتعالى أن يعجل لهم نصيبهم من العذاب قبل يوم الحساب. قالوا هذا استهزاء وكبرا وعلوا في الأرض، لا إله إلا الله. وقالوا هؤلاء الكفار: ربنا يا ربنا، دعوا الله تبارك وتعالى: عجل لنا قطنا، عجل لنا قطنا، نصيبنا، قطعتنا، ما توعدنا به من العذاب قبل يوم الحساب، قبل يوم القيامة، هاتها. وقالوا هذا عنادا واستكبارا واستبعادا لأن يصلهم أي عذاب، وأن هذا النبي كل الذي يحدثهم به إنما هو لا حقيقة له. قال جل وعلا: اصبر على ما يقولون. وجه الله تبارك وتعالى، ترك الله تبارك وتعالى هؤلاء الأفاكين الكذابين على هذا النحو، يعني الذين تمادى بهم يعني غيهم وضلالهم وكفرهم وعنادهم إلى هذا النحو. وقال لرسوله: اصبر على ما يقولون. ما يقولون أنك ساحر وأنك كذاب وأنك يعني يتهمون نيتك، كل هذا الذي يقولونه من التجديف والكذب والكفر. اصبر على ما يقولون. واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. اذكر هذا عبد من عباد الله تبارك وتعالى. انظر ما آتاه الله تبارك وتعالى من الفضل والإحسان. الله عظيم العطاء وعظيم الفضل وعظيم الإحسان سبحانه وتعالى. وانظر هذا العبد كيف من الله تبارك وتعالى عليه. تسلية للرسول وتوجيه له أن يعبد الله تبارك وتعالى، أنه يكون في مثل هذه المحنة الشديدة وهذا يعني اجتماع هؤلاء الكفار عليه على هذا النحو، أن يفزع إلى ربه سبحانه وتعالى وأن يعني يشتغل بعبادة ربه جل وعلا. اصبر على ما يقولون، لأن حيجيهم، سيأتيهم
يعني ستأتيهم عقوبتهم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود النبي عليه السلام ذا الأيد صاحب القوة، قوة بدنية، قوة في البدن استخدمها في طاعة الله تبارك وتعالى، فقد كان مجاهدا يعني قويا صلبا في دين الله تبارك وتعالى لأعداء الله عز وجل. وكذلك قوة في العبادة، فكان يقوم خير قيام ويصوم خير صيام، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه: خير الصيام صيام داود، كان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يفر إذا لاقى. يصوم يوم ويفطر يوم طول حياته ولا يفر يعني من عدوه إذا لاقاه، محتفظ بقوته البدنية. كذلك خير الصلاة صلاة داود، كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه. هذا كذلك، يعني ثلثين الليل ينام شيء من أول الليل، نصف الليل الأول، والسدس الليل الآخر، ويقوم ثلث الليل، فيقوم سدس ونصف ثلثين ويقوم ثلث الليل يقوم في الفترة التي بعد نصف الليل، أحسن فترة من فترات الليل. فهذا قيامه وهذه صلاته. وكذلك أيضا اجتهاده في أنه لا يأكل إلا من عمل يده، مع أنه ملك آتاه الله تبارك وتعالى الملك، وكان ملكه ممتد وعظيم في بلاد الشام، ولكنه كان وهو ملك لا يأكل إلا من عمل يده. يصنع كل يوم درع من الدروع يبيعها، يشتري بثلثها الحديد الذي يصنعه ويصرف ثلثها على نفسه، والثلث الآخر يعيد فيه، يعني يصبح هو كرأس ماله، فثلث يصرفه وينفقه، وثلث يتصدق به، والثلث الآخر يعني يأتي به بالحديد لينسج درعا آخر. فهذا العبد هذه قوة ذا الأيد، قوة في كسب المعاش على هذا النحو، وفي صبره على أموال الآخرين، ما يأكل من مال الملك، وإنما من كسب يده. وقوة في الصوم، قوة في الصلاة، قوة في الجهاد في سبيل الله. اذكر هذا العبد الذي قام بأمر الله تبارك وتعالى على هذا النحو. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد صاحب القوة، إنه أواب، إنه رجاع إلى الله تبارك وتعالى. رجاع إلى الله تبارك وتعالى يعني أنه في رجوع إلى الله التوبة والمغفرة، وكذلك تأويبه بالذكر، بكثرة ذكره ودعائه وبكائه وقيامه بصوته الجميل بقراءته للزبور المنزل عليه من الله تبارك وتعالى. إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق. انظر النعمة التي آتاه الله تبارك وتعالى، أن الله سخر الجبال معه تستمع وتنتشي وتفرح لذكره، فيسبح الله تبارك وتعالى معه بالعشي. العشي ما بعد الظهر هذا عشي، والإشراق وقت شروق الشمس، يعني أنه في وقت الشروق يدعو إلى الله تبارك وتعالى ويصلي، وكذلك يعني في أوقات العشي عند المساء يدعو الله تبارك وتعالى ويذكر ويصلي، وأن الجبال يعني تردد معه دعاءه وذكره وتسبيحه وقيامه بقراءة الزبور. وقد أتاه الله تبارك وتعالى صوتا جميلا، يقول أجمل صوت وجد في الأرض صوت داود عليه السلام. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. الطير تحشر له، تجمع له، عندما يبدأ بقراءته وبتسبيحه تحشر الطير لتسمع وتؤوب معه، ترجع معه التسبيح والتحميد والذكر والقراءة التي يقرأها بصوته الشجي، فتطرب الطير وتطرب الجبال
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. كل له يعني الجبال والطير كما أواب يعني ترجع يعني ما يقول، ترجيع لصوته يعني نفس هذا التسبيح تعيد تسبيحه مرة ثانية فيكون كإنشاد، وهؤلاء يرددون بعد ذلك وراءه في هذا النشيد العظيم، نشيد يقوله داود عليه السلام ثم تردد الجبال والطير معه، كما قال جل وعلا يا جبال أوبي معه والطير. يا جبال أوبي معه يعني رجعي كلامه، ترجيع يدك كما يقول المنشد ينشد، ثم يقول من حوله بعد ذلك يقومون بعده بالنشيد. يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. فهذا العبد الأواب الرجاع إلى الله تبارك وتعالى، وكذلك الأواب تأويب ترجيع يعني ما يقرأه من التوراة. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة مجموعة كل له أواب. كل من الطير والجبال تؤوب معه أي ترجع معه قراءته الجميلة بصوته الحسن بالزبور. وشددنا ملكه، قال جل وعلا وشددنا ملكه. شد الملك تقويته، يعني أن كان ملكه ملك ما في شيء من الضياع والفوضى والإهمال، بل كل شيء منضبط. فالجيش الذي تحت يده جيش مشدود منضبط، والعيون التي يبثهم وطريقة جمع المال وطريقة إنفاقه وطريقة الحكم وسياسة الناس كلها تقوم على أساس قوي متين، واجتماع يعني القوم كلهم وأمته كلها حوله وإشادتهم به وقيامتهم حوله. فهذا ملك مشدود، يعني أن كل جوانب هذه الملك متينة قوية مترابطة ليس فيها أي شيء يعني فيه ضعف أو واهي. وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. آتيناه أعطيناه الرب تبارك وتعالى الحكمة العلم. أصل الحكمة هي مأخوذة في لغة العرب من حكمة الدابة. حكمة الدابة هي الحديدة التي توضع في اللجام حتى تضبط حركة الدابة تمنعها من الجنوح ومن الجموح. استعير هذا المعنى للعلم الذي يكون عليه الإنسان، فنقول إنسان حكيم عنده علم يمنعه من يعني الوقوع في الخطأ والوقوع فيما لا يليق. فهذا رجل حكيم يعني يضع الأمور يعني في نصابها، عنده علم يمكنه من وضع الأمور في نصابها. الحكمة في كتاب الله تبارك وتعالى وفي سنة نبيه صلوات الله والسلام عليه هو العلم العظيم المنزل من الله تبارك وتعالى الذي يجعل يعني كل أمر في نصابه، وهو من صفة الله تبارك وتعالى. فالله هو العليم الحكيم الذي أحاط بكل شيء علما، والذي يضع كل أمر في نصابه. لا أمر إلا في نصابه، فالهدى في نصابه، الضلال في نصابه، كل أمر إنما هو موضوع في موضعه الصحيح من حكمة الرب تبارك وتعالى. الله علم يعني داود الحكمة، فالحكمة هو هذا الوحي العلم المنزل من الله تبارك وتعالى الذي يجعل الإنسان يضع كل أمر في نصابه، فلا يميل ولا يظلم ولا يخرج عن جادة الحق والصواب، بل كل أمر يعني يحكم به ويقوله إنما هو في مكانه الصحيح وفي موضعه الصحيح. وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. فصل الخطاب الفصل، يعني الكلام الذي يضع الأمر في نصابه، فهو يفصل بين يعني الأمور المختلطة المتشابكة. إذا تكلم خلاص يعني بكلام فإنه يأتي بالكلمة الأخيرة التي يعطي كل يعني قضية حقها ومقدارها، فلا يحتاج معه إلى كلام. والكلام الذي ليس بفصل هو الكلام المختلط الذي يتداخل بعضه في بعض ويخرج من موضوع إلى موضوع. وإنما فصل الخطاب هو الذي
يبين كل أمر على حدة ولا يجعل معنى يختلط بمعنى آخر، بل يفصل المعاني. وقيل إن أما بعد من فصل الخطاب. أما بعد هذه الكلمة من فصل الخطاب، وذلك أن الخطبة إنما تكون مقدمة ثم موضوع. فالمقدمة دائما الخطبة في الإسلام تبدأ بحمد الله تبارك وتعالى والثناء عليه، هذه دي. ثم الصلاة والسلام على رسوله صلوات الله والسلام عليه، ثم بيان يعني القضايا العامة كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: خير الكلام كلام الله تعالى، خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلال. هذه أمور قضايا كلية. ثم يقول: أما بعد، ثم يذكر الموضوع الذي فيه. فأما بعد فصل الخطاب، فصلت بداية اللي هي مقدمة الخطبة عن موضوع الخطبة الذي يقال. ثم إذا كان الخطبة بعد ذلك يخرج الخطيب منها من مفصل إلى مفصل، ومن فقرة إلى فقرة، ومن جزئية من الموضوع إلى جزئية أخرى إلى جزئية أخرى، ويكون الأمر مترابط. فهذا يكون موضوع مترابط متكامل فيه تفصيل لهذا الخطاب. يعني معنى ذلك أن داود عليه السلام آتاه الله تبارك وتعالى الخطاب الفصل الذي يفصل الأمور ويوضحها، ويكون هذا من إعطائه الله تبارك وتعالى بلاغة القول. وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. ثم قال جل وعلا: وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. قال: لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء لا يبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. يخبر سبحانه وتعالى عن شأن وقع لداود عليه السلام. قال الله لنبيه: ولا أتاك نبأ الخصم يعني الجماعة المتخاصمين وهم 2 إذ تسوروا المحراب على داود. يعني يذكر إذ تسوروا المحراب، ومعنى تسوروه يعني أنه ركبوا من سوره ودخلوا على داود في محرابه مكان عبادته، وكان لا يدخل عليه إلا من الباب، فالدخول إنما يكون من الباب، وكان هناك ثم حرس ونحو ذلك على الباب، وإذا بهؤلاء يتسورون عليه ويدخلون عليه المحراب الذي هو فيه يقوم بالصلاة لله تبارك وتعالى. ففزع منهم ناس تدخل وتتسور وتدخل عليه على هذا النحو، فظن أنهم إنما أرادوا يعني شرا بدخولهم هذا وتخطيهم يعني الحرس ودخولهم عليه في هذا المكان. قال جل وعلا: إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف، يعني لم نأتي لشر، لا تخف يعني منا خصمان، نحن خصمان بغى بعضنا على بعض، في واحد منا باغي على الثاني بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق، نريد منك أن تحكم بيننا بالحق ولا تشطط. الشطط هو البعد عن الحق، يعني لا تبعد يعني بعدا عن الحق. فاحكم بيننا بالحق بالفصل واهدنا إلى سواء الصراط. اهدنا إلى سواء الصراط، سواء الصراط هو الطريق وسواءه وسطه، يعني اهدنا إلى أن نسير في الطريق السوي في وسط الصراط. ثم قال يعني أحدهم: إن هذا أخي، وعني أخوه ربما يكون أخوه يعني في الدين وفي الملة، أو يكون أخوه أيضا في النسب. إن هذا أخي له 99 نعجة، ونعجة هنا على ظاهرها وهي يعني أنثى الغنم، ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب. أكفلنيها نجعلني كفيلا لها حتى أتمم يعني 100، لأن 99 هذه عدد يعني ناقص، فخليني أكمل 100 بنعجتك. وعزني في الخطاب يعني غلبني في المخاصمة. سنعود إلى هذا الشأن إن شاء الله، إلى هذه الآيات في الحلقة الآتية إن شاء الله. نقف عند هذا. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم.